انا بغيتو beau gosse وعنده الفلوس. نقدر نضرب واحد انا نشوف. ضرب ضرب دورة، ضرب ضرب، عادي. شنو تديري؟ واش تديري؟ الاول مع بنيه ولدتها مع مغربي، والوليد ولدته مع نصراني. واخا، الصلاة كتصلي؟ لا، ما كنصليش. غادي وجهك. انا باغا نتزوج، كيعرفوني الناس كندير live ديالي، بصح باغا نتزوج. مرحبا. سمعنا. مرحبا. لا. مرحبا. والله الا ربي يشوف، ربي شهد عليا، انا كندير تيك توك وكل شيء، يعني انا déjà معروفة في تيك توك، pero ماشي جاية نتفلى. يعني واخا انسان كيكون كيدير تيك توك راه كيوصل لواحد الوقت وكيبغي يتعرف على واحد الانسان اللي هو يستاهل، يعني يتعرف على واحد الانسان الا كان تفاهم ولا تهلا. انت قررتي باغا تزوجي؟ انا ما كرهتش زعما، انا نلقى، والله العظيم زعما شوف، كنحلف لك بربي باني الا لقيت الراجل اللي غنتفاهم انا وياه غادي نبغي الزواج معاه، ما غاديش نبغي نتفلى، انا ما باغاش نتفلى. واخا، ولا تزوجتي واش غتبقاي ديري تيك توك ولا غادي تعتزلي؟ هذاك الشيء على حسب، يعني انا ما يمكنش مثلا تيك توك غادي نقطعو دقه واحده، ولكن غادي نقدر مثلا نبدل المحتوى، فهمتيني؟ يعني ندير محتوى محترم، على حسب انا وذاك الانسان اللي معاه واش كيفاش غادي نتفاهموا، كيفاش غادي والمحتوى ديالك علاش كيحتوي؟ شوف، انا المحتوى ديالي لا، داكشي اللي كاين في تيك توك، اشنو كاين في تيك توك داكشي. المهم شوف، انا عروسه، OK، اليوم انا عروسه، انا اليوم نويت اني بغيت العريس، جيب لي عريس. اي، ولكن اشنو كديري في تيك توك؟ شنو المحتوى ديالك؟ المحتوى ديالي تيك توك اللي كيديروا جميع البنات كاع اللي معروف في تيك توك كنديروا انا. يعني انا bon كان بعض المرات كندير واش نقدر نضرب واحد انا نشوف؟ ضرب ضرب دورة، ضرب ضرب، عادي. شنو تديري؟ واش تديري بعض المرات نشارك مع الناس شنو درت مع ولادي ولا شنو كندير، كنقدر شي مرة ندير شي فيديو كنشطح فيه حوجي حوجي، يعني ما عرفتش، بعض المرات كندير لايفات الى لقيت الوقت. واخا، بلاتي. يا ربي شنو شي راجل يقول يا رب. والشعب وراه كيعرفني اللي كيعرف. قولي لي، انت شو سميتك؟ حشمتيني الفقيه. انا سميتي، شوف، انا معقوله، ولكن شوف، انا داويه بالمعقول، ولكن انا راه شوية فيا الضحك، ما تاخذش الضحك ديالي كاني كنتفلى، راه فرق بين كنضحك وفرق بين اني كنتفلى. واخا، نقيدوا الاسم ديالك. سميتي بوثي. سميتك؟ بوثي بوثي بوثي. بوسي. آه. واخا، شحال في عمرك؟ 32 عام. بوسي، 32 عام، فين ساكنه؟ في اسبانيا، في مالاغا، bueno، مربيه. اسبانيا، مالاغا ولا مربيه؟ في provincia مالاغا، ولكن انا كاينه بالضبط في مربيه. مربيه، مزيان. فايته مزوجه، مطلقه؟ انا متزوجة جوج مرات، عندي بنت وعندي ولد. ما غاديش نكذب، انا حياتي كاملة عطيتها للسوشيال ميديا، يعني كاين البنات اللي غادي يطلعوا غيبغيو يكذبوا باش لا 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 لا، دابا شوف، غنمشيو عاد دقه دقه. مزوجه ولا مطلقه؟ انا مطلقه. شحال من مرة تزوجتي تبارك الله؟ المهم جوج مرات، جوج مرات، لا لا والله الا غير جوج مرات. ايوا، جوج مرات ما عقلتيش عليهم؟ لا، مع كنت كنتزوج وما ما بقيتش نتزوج، كانوا شي زواجات جايين وما بقيت نتزوج، ولكن تزوج جوج مرات وولدت جوج وليدات، كل ولد مع راجل في شكل. الاول مع بنيه ولدتها مع مغربي، والوليد ولدته مع نصراني. منين هو؟ اسبانيولي؟ español. مزيان. وشحال عندك الاولاد؟ عندي جوج. جوج ولاد ولا بنات؟ عندي بنيه راه كبيرة تبارك الله، والوليد عنده 9 سنين. واخا، بوسي، 32 عام، في اسبانيا، في ماربيه، مزوجه ومطلقة جوج مرات، عندك جوج وليدات، الله يصلحهم ليك. اشنو تديري في الحياة ديالك؟ bueno، انا خدامه في اوتيل، réceptionnista في ال réception، réceptionnista يعني نقول بحال في الاستقبال. الاستقبال، مزيان. خدامه في شي فندق؟ اه، خدامه في اوتيل 5 étoiles. مزيان مزيان. ديال العمل ديالك ملي كتقتاتي؟ هذا هو العمل ديالي، اها. وبالنسبه انت كتكمي، كتشربي، تتشيشي؟ non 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 non، انا شوف، انا الشرط ديالي ان الراجل بغيتو ما يكميش عليا، حيت انا ضد الكارو، ما كنحملش ريحه الكارو، ما كنتحملهاش، كتخنقني. ما كنكمي ما كنشرب ما والو، انا كندير الرياضه، كيعجبني نتريني. كيعجبك الترين، لكن البلية ما عندكش؟ لا، نهائيا. انا كنكره شي حاجة سميتها الكارو ولا ريحته ولا. Zéro بليه، ما كاينش البليه؟ نهائيا في حياتي. واخا، الصلاة كتصلي؟ لا، ما كنصليش. علاش ما تتصليش؟ حيت ما كنصليش، حيت انا ما مستعداش غادي ناخذ الصلاة بواحد، يعني غادي ناخذها sérieux، معقوله. اللي غادي باش انا غادي نبدا نصلي خصني نحيد بزاف الحوايج عاد باش غادي نبدا نصلي. ماشي غنصلي انا ومازال شويه، ما فهمتي، ما كنديرش شي حوايج خايبين، ولكن راك عارف التيك توك وداكشي، فهمتي؟ يعني فاش تبغي تصلي راه ما خصك تاخديها بمعقوله، ماشي غتفلي على الصلاه، تصلي وتقطعي وتصلي غير في رمضان، وانا ما كيعجبنيش هكاك. يا اما غناخدها معقولة 100% يا اما غادي نحبس. يا تصليها مزياده يا تقطعيها من جدك. اي نهار غنظن اني ولا ناخذ قرار ديالي اني غادي نصلي، معناها اني ما يعني حيدت شي حوايج من حياتي اللي هما كانوا غير بساط، يعني خديت الطريق 100% نيشان، راه غادي نتبعها وغنتبعها نيشان، ما غاديش نقطعها. اما باش غنصلي دابا وغنقطعها، ما بلا حجاب بلا اخوان بلا والو، عندنا الصلاة خصك عاوتاني يعني باش غتبدايها خصك تكمليها كامله، ديري الاخوان، ديري الحجاب. باش انا نصلي وما نديرش الاخوان، non، ما غاديش نقدر ندير اخوان ونخدم. ما غاديش يقبلوني بالاخوان. واخا، قولي لي بالنسبة انت ما زيدتي حتى شي حاجة في الجسم ديالك؟ بحال زعما عمليات؟ عملية تجميل ولا شي حاجة من هذا القبيل ولا شي وشام، شي حاجة بحال هكاك؟ لا، عندي الوشام، بصح. واش ما عندي اربعة الوشامات، ولكن ماشي كبار. غا في يديك؟ لا، عندي voilà، واحد في رجلي، واحد في كرشي، واحد في ظهري. مزيان. ويعني ناوي تخليهم ولا غيبقاو ديما ان شاء الله؟ لا، ما يمكنش نحيدهم، حيت ما صافي الوشام كيبقى ديال ديما. ناوية نخليهم، ما يمكنش. حيت علاش؟ حيت ما يمكنش، ما غاديش نقدر نحيد الوشام، ما كيحيدش. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به بوسي، شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ انا بغيتو من ممكن 18 عام حتى ل 35 عام. او تاخدي راجل 18 يعني 32. ما عنديش مشكل في السن. انا المهم انا ما عنديش مشكل في السن، يكون غير بعقلو ظريف ويتفاهم معايا. يعني انت عندك 32، تاخدي عنده واحد عنده 18؟ ولا كان تفاهمت انا وياه بغاني. الله يسخر. ما بين 18 سنة 35. حتى 35 عام. وشنو المواصفات اللي باغا في هذا الراجل؟ انا بغيتو beau gosse وعنده الفلوس. Beau gosse وعنده الفلوس، اييه. يعني شوف، انا ماشي بغيت غير الفلوس وصافي. انا الانسان خصو يقنعني، يعني يعجبني físicamente، يعجبني وجهه، ماشي حيت ما باغاش غير الفلوس. انا الحمد لله، نحمد الله ونشكره، انا عندي كل شيء، نحمد الله ونشكره، يعني عايشه. بحالاش عندك كل شيء؟ عندي داري، عندي طوموبيلتي، عندي الخدمة ديالي اللي الشهرية ديالي، حوايج كنشري اللي بغيت، يعني عايشه خاصة على راسي، فهمتيني، وعلى وليداتي، يعني عايشه مزيان، يعني عندي كلشي. انا ما محتاجاش راجل يزيد عليا يهبطني لتحت. انا خصني راجل يطلعني، يكون هو احسن مني اصلا، حيت عاوتاني راه فرق بين وحده عادية غتطلب انسان يطلعها شويه، وفرق بين وحده راها غادا مزيان طالعه الفوق وتطلب شي واحد اللي هابط عليها، اللي غتولي هي خصها تصرف عليه. هاكا. انا خصني واحد حسن مني. باش يكون حسن مني خصني يكون لاباس عليه باش يكون حسن مني، حيت انا ما بغيتش نعيش في داري ولا يكون قل مني. متفق معك، اييه. وبالنسبة شنو هما الشروط اللي كتشرطي على هذا الراجل؟ الشروط اللي غادي نشرط عليه بحال، المهم انا ما كرهتش شي واحد يكون في اوروبا، هذا هو اهم حاجة عندي. المهم ما يكونش يكمي، واخا يكون يشرب. بصراحه، نقول لك صراحه، كلشي، واخا يكون يشرب مرة في بلاتي.